أول عالمة ذرة مصرية وأول معيدة في جامعة القاهرة، ودي تبقى سميرة موسى، بنت مصرية اتولدت عام 3 مارس 1917 في محافظة الغربية. ودخلت سميرة موسى كلية العلوم في جامعة القاهرة وطلعت الأولى على الدفعة. وقتها اتعينت دكتورة في الجامعة، وقدرت تخرج من أبحاثها بمعادلة عن تفتيت المعادن الرخيصة زي النحاس وتحويلها لقنبلة ذرية. وخدت منحة لدراسة الذرة بجامعة كاليفورنيا في أمريكا، وهناك وصلت لنتائج مهمة جدا في العلوم الذرية سمحت لها أمريكا بزيارة المعامل الذرية هناك. وده معناه إن سميرة موسى المصرية الوحيدة اللي خدت الفرصة دي. نيجي بقى للسؤال المهم، هي سميرة موسى اغتيلت فعلا؟ وفين الأبحاث والمعادلات اللي هي وصلت ليها؟ وقت ما قررت سميرة موسى إن هي ترجع مصر، وصلها دعوة من المعامل النووية إن هي تيجي وتزورها. في الوقت ده اتبعت لها سواق مخصوص عشان يجي ياخدها ويوصلها، بس يجي عند نقطة معينة وينط. وفي الوقت ده تطلع عربية نقل كبيرة قدام سميرة موسى وتعمل حادثة، للأسف تموت سميرة موسى.